إذا تمرين 62 صفحة 70 عندنا اف دو اكس كتساوي ناقص اكس زائد جذر اكس على اكس ناقص واحد. حدد دي مجموعة تعريف الدالة. إذا دي دو اف كتساوي مهما يكون اكس ينتمي إلى ار بحيث اكس على اكس ناقص واحد أكبر من أو يساوي زيرو، و نزيدو هاد الشرط هذا هنا، و اكس ناقص واحد تخالف زيرو. إذا عندنا هنا إكس على إكس ناقص واحد أكبر من أو يساوي زيرو، و إكس ناقص واحد تخالف زيرو، يعني هنا إكس تخالف واحد. نجي هادي وندير لها دراسة الإشارة. دراسة الإشارة ناخدو إكس ناقص واحد والعدد كامل ديالنا اللي هو إكس على إكس ناقص واحد، يعني على شكل متراجحة بدرجة اثنان. هنا موال لانفيني بليس لانفيني، كنعدم في زيرو، كنعدم في واحد، لكن هنا بما أن إكس تخالف واحد إذا نديرو غير معرفة في واحد. دونك زائد ناقص زائد ناقص ناقص يعني زائد ناقص زائد، وبالتالي دي دو اف كتساوي لنا هي من موال لانفيني ديال زيرو مجال داخل من جهة زيرو اتحاد من الواحد المجال خارج لأنها غير معرفة جيسكا بليس لانفيني. لا وحددت مجموعة تعريف الدالة وننتقل للسؤال الموالي. سؤال رقم 2 اللي هو احسب النهايات عند محدات، يعني محدات دي دي اف. إذا غنحاول نبدا بوحدة بوحدة. نحسب الليميت عند موال لانفيني، عند واحد على اليمين، وعند بليس لانفيني لأن الزيرو داخل ما كتعتبرش كمحدة وبالتالي يقبل سرعة، هذا عادي. إذا نحاول نبداو بالترتيب. ليميت دو إكس طون فيغا موال لانفيني ديال إف دو إكس اللي هي كتعطي ليميت دو إكس تؤول إلى موال لانفيني ديال ناقص إكس زائد جذر إكس على إكس ناقص واحد. إلا خدمنا هادي هنا ناخدو بما أن ليميت دو إكس طون فيغ موال لانفيني ديال إكس على إكس ناقص واحد كتساوي لنا واحد. لماذا؟ لأن أكبر درجة على أكبر درجة بما أن هنا إكس وهنا إكس كتساوي واحد. إذا ليميت دو إكس طون فيغ موال لانفيني ديال إف دو إكس كتساوي لنا هي بليس لانفيني. نحسبو من بعد الليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال إف دو إكس. ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال ناقص إكس زائد جذر إكس على إكس ناقص واحد. هادي سبقنا وحسبناها، عندنا أكبر درجة لأكبر درجة اللي هي واحد. نقولو بما أن ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال جذر إكس على إكس ناقص واحد كتساوي لنا هادي هي واحد. إذا ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس كتساوي لنا هي موال لانفيني. نحدد ليميت دو إكس طون فيغا واحد بليس يعني واحد على اليمين ديال إف دو إكس، يعني الليميت ديال واحد على يمين واحد ديال إف دو إكس. الليميت إكس تؤول إلى واحد على اليمين ديال ناقص إكس زائد جذر إكس على إكس ناقص واحد. خدينا واحد ناقص واحد هي زيرو، ناقص واحد. إذا لاحظتو معايا
ليميت إكس تؤول إلى واحد هي جذر إكس على إكس ناقص واحد، كتجينا هي واحد على زيرو. واحد ناقص واحد هي زيرو، إذا عطينا هي واحد على زيرو بليس اللي هي بليس لانفيني. و ليميت دو إكس تؤول إلى واحد ديال ناقص إكس غتساوي لنا هي ناقص واحد. إذا حطو معايا بليس لانفيني وناقص واحد هي بليس لانفيني. إذا ليميت دو إكس تؤول إلى واحد على اليمين إف دو إكس كتساوي بليس لانفيني. الآن بعد ما حسبنا النهاية عند المحدد ننتقل للسؤال الموالي اللي هو السؤال 3 ألف. إذا السؤال 3 ألف أدرس قابلية اشتقاق على يسار زيرو. حاجة نحسبو اف دو زيرو اللي كتعطينا بطبيعة الحال اف دو زيرو اللي هي زيرو، نعوضو اف دي زيرو في الدالة غتجينا هي زيرو. نمشيو دابا من بعد نديرو اكس تؤول إلى زيرو موان يعني على يسار زيرو ديال اف دو اكس ناقص اف دو زيرو على اكس ناقص زيرو لا داعي باش نديروه. إذا تجينا هي ليميت دو إكس تؤول إلى زيرو موان ديال إف دو إكس اللي هي ناقص إكس زائد جذر إكس على إكس ناقص واحد على إكس. السؤال 3 ألف، السؤال 3 ألف التابع ديالو الكمال ديالو عندنا ليميت دو إكس تؤول إلى زيرو موان ناقص إكس زائد جذر إكس على إكس ناقص واحد على إكس. نحاول نهرس الكسر ديالي هنا في هاد الحالة هادي تجيني هي ناقص إكس على إكس زائد جذر إكس على إكس ناقص واحد مضروبة في واحد على إكس يعني المقلوب ديال هاد العدد. إذا غتجيني ليميت دو إكس طون فيغا زيرو موان ديال ناقص واحد زائد واحد على إكس مضروبة في جذر إكس على إكس ناقص واحد. إذا إلا جينا هنا عطينا هي زيرو ناقص واحد اللي هي ناقص واحد، زيرو على عدد اللي هو زيرو، وجذر زيرو هو زيرو. لكن هنا تجينا هذا عدد اللي هو واحد على زيرو موان اللي هي موان لانفيني. إذا ليميت دو إكس طون فيغا زيرو موان عطينا هادي موان لانفيني دي زيرو، وموان لانفيني مع ناقص واحد هي موان لانفيني ديال إف دو إكس ناقص إف دو زيرو على إكس ناقص زيرو بما أن كتساوي موان لانفيني. إذن إف غير قابلة للاشتقاق على يسار زيرو. التأويل الهندسي سي دو إف يقبل نصف مماس موازي لمحور إذا حدد إف بريم دو إكس. عندنا حنا إف دو إكس كتساوي ناقص إكس زائد جذر إكس على إكس ناقص واحد، إكس ناقص واحد. إذا إف بريم دو إكس
كتساوي ناقص واحد زائد نديرو جوج جذر إكس ناقص على إكس ناقص واحد تجينا هي إكس على إكس ناقص واحد بخيم. إذن إف بخيم دو إكس تساوي لنا ناقص واحد زائد، نحاول نكتب هادي باش تبان مزيان، إكس على إكس ناقص واحد، ونجي ندير الاشتقاق ديال هادي اللي هو إكس ناقص واحد أس اثنان، عندنا إكس بخيم اللي هي واحد، إذن جينا هنا بقالنا إكس ناقص واحد ناقص عندنا هنا، إذن غتبقى لنا هي إكس بخيم هي واحد والاشتقاق د واحد هو زيرو، دونك ناقص إكس. نكملوها، إف بخيم دو إكس تساوي ناقص واحد زائد زوج على جذر إكس على إكس ناقص واحد، إكس ناقص واحد أس اثنان، بطبيعة الحال عندنا هنا ناقص واحد، دونك إف بخيم دو إكس تساوي، نقدو نديرو مقلوب ديال هاد العدد هذا اللي هي تجيني ناقص واحد زائد، إذن هي ناقص واحد على جوج جذر إكس على إكس ناقص واحد عامل ل إكس ناقص واحد أس اثنان. درت العدد في المقلوب ديال هذا اللي هو واحد عليه، إذن هي نكمل هنا إف بخيم، لاحظوا معايا هنا ناقص واحد وناقص واحد، نقدر نعمل بالناقص، إذا لا عملت بالناقص غتجينا هي واحد زائد واحد على جوج جذر إكس على إكس ناقص واحد عامل لإكس ناقص واحد أس اثنان. إذا من بعد ما حسبنا إف بخيم دو إكس، هنا نبين أن إف بخيم دو إكس أصغر من زيرو لكل إكس من هنا دي دو إف محرومة من الزيرو. هنا سبق أنه حددنا دي دو إف راه داخل عندنا الزيرو، إذا في هذه الحالة هذه نشرطو علينا نخرجو الزيرو. إذا دراسة إشارة إف بخيم دو إكس، عندنا جذر إكس على إكس ناقص واحد أكبر من زيرو، و إكس ناقص واحد أكاري أكبر من زيرو لكل إكس من دي دو إف ناقص زيرو محرومة من الزيرو. وبالتالي فإن واحد زائد واحد على جوج جذر إكس على إكس ناقص واحد عامل لإكس ناقص واحد أكاري أكبر من زيرو، ومنه فإن إف بخيم دو إكس أصغر من زيرو. لماذا؟ لأن تلاحظوا معايا هنا، لأن هذه هي واحد زائد وهنا سابق الناقص، دونك عدد موجب مضروب في الناقص كيعطينا عدد سالب، لذا إف بخيم دو إكس أصغر من زيرو لكل إكس من دي دي إف محرومة من العدد زيرو. إذا السؤال 3 ج يعطي جدول التغيرات الدالة إف. بطبيعة الحال عندنا لدينا إف بخيم دو إكس أصغر من زيرو، إذا مباشرة
نمشيو ندير جدول التغيرات ديالي هنا. اف بريم دو اكس، اف دو اكس، الدالة معرفة من موال لانفيني زيرو من واحد حتى بليس لانفيني. دونك الدالة عندنا ما معرفاش من زيرو لواحد، دونك نحذفو هاد الجزء هذا. الدالة أصغر من زيرو، أصغر من زيرو على المجال، إذا تناقصية، تناقصية. نعوضو هنا بالنهاية وهنا بالنهاية اللي جاوبنا عليهم في الأسئلة. جبنا ديال موال لانفيني صناها هي بليس لانفيني، زيرو من الصورة زيرو هي زيرو، ديال واحد على اليمين جاوبنا عليها، هادشي السؤال رقم زوج، وهنا وصلنا هي موال لانفيني. إذا نمشيو للسؤال الموالي اللي هو السؤال رقم 4، اللي ليكن ديال مستقيم الذي معادلته إكريك. إذا السؤال رقم 4، ادرس الوضع النسبي 4 ألف، ادرس الوضع النسبي للمستقيم دي والمنحنى سي دو اف. إذا نديرو اف دو اكس ناقص إكريك تساوي، نعوضو الدالة بالقيمة ديالها اللي هي ناقص إكس زائد جذر إكس على إكس ناقص واحد ناقص، وعندنا معادلة المستقيم حسب التمرين اللي هي بين قوسين ناقص إكس زائد واحد. هذه معادلة المستقيم دي. إذا تساوي اف دو إكس ناقص إكريك تساوي ناقص إكس زائد جذر إكس على إكس ناقص واحد زائد إكس ناقص واحد، ولا إكس مع إكس هادين متقابلين، دونك إف دو إكس ناقص إكريك تساوي، عندنا هنا جذر إكس على إكس ناقص واحد ناقص واحد. إذا نحاول دراسة يعني الإشارة ديال هاد العدد هذا. إذا نحاول نبسط أكثر الأعداد، تخلص من دير مرافق، مرافق ديال جذر إكس ناقص واحد زائد واحد. إذا في البسط كذلك إلا درت المرافق غتجينا هي جذر إكس، نحاول ندوز شوية بزربة كاري ناقص واحد. إذا ضربت البسط والمقام في نفس العدد اللي هو المرافق، راها واضحة هادي. إذا تساوي عندنا جذر إكس على إكس ناقص واحد زائد واحد، غتجينا هادي هي، ونوحدو المقامات كذلك، إكس ناقص واحد غيحيد الجذر، إذا مقام واحد هو إكس ناقص هادي هي ناقص إكس زائد واحد. إذا نختزل إكس مع إكس، شنو غتبقى لنا كنتيجة نهائية اللي هي جذر إكس على إكس ناقص واحد زائد واحد، وهنا غتجينا هي واحد على إكس ناقص واحد. إذا تساوي هي واحد على إكس ناقص واحد عامل دي جذر إكس على إكس ناقص واحد زائد واحد. وبالتالي نكمل في دراسة الإشارة ديالي، إشارة هاد الأعداد. هنا عندنا إف دو إكس ناقص إكريك كتساوي لنا كنتيجة النهائية اللي حصلت عليها هي واحد على إكس ناقص واحد عامل لي جذر إكس على إكس ناقص واحد زائد واحد. بما أن جذر إكس على إكس ناقص واحد زائد واحد أكبر من زيرو لكل إكس من دي دي إف، إذا إشارة إف دو إكس ناقص إكريك هي إشارة
إكس ناقص واحد. وبالتالي غنحاولو نديرو جدول الإشارات ديالنا هنا واضح بطريقة هادية ديالنا. إكس ناقص واحد إف دو إكس ناقص إكريك. إذن عندنا هنا موال لانفيني ديال لافين معرفة، واللانفيني بليس لانفيني، الزيرو والواحد. مجال زيرو واحد عندنا كتنعدم فين؟ في الواحد هنا. عندنا مجال زيرو واحد دالة غير معرفة. بليس موه. إذن بليس موه. سي دي اف تحت مستقيم دي على المجال من موال لانفيني حتى زيرو. هذا هنا الثانية سي دي اف فوق المستقيم دي على المجال من واحد جيسكا بليس لانفيني. دونك ندير دراسة الوضع النسبي. إذا 4 باء ودروس الفروع اللانهائية للمنحنى سي دي اف بطبيعة الحال. إذا غننطلقو من أول وحدة. لدينا حسب ما سبق لدينا ليميت دو إكس طون فيغا واحد على اليمين ديال إف دو إكس. عطاتنا هذه هي بليس لانفيني. إذا عطاتنا هي بليس لانفيني. إذا سي دي اف يقبل مقارب عمودي على محور الأفاصيل يمين عدد واحد. إذن هذه الأولى. كذلك لدينا ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس عطاتنا هي موان لانفيني. إذن هي موان لانفيني. نجيو نحسبو دابا ليميت دو إكس نحسبو ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس على إكس. إذا نحاول نعوض الدالة قيمتها إف دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال ناقص إكس زائد جذر إكس على إكس ناقص واحد على إكس. إلا هرسنا الكسر ديالنا بطبيعة الحال غنحاول ندوز السرعة. غتجينا هي ناقص واحد زائد جذر إكس على إكس ناقص واحد مضروبة في واحد على إكس مقلوب ديالها. إذا بما أن إكس تؤول إلى بليس لانفيني إذا يمكنني بكل بساطة ندير ليميت دو إكس. إذا ليميت دو إكس طون فيغا ناقص واحد زائد جذر إكس على إكس ناقص واحد نضربو في واحد على إكس. إذا ندير ناقص واحد زائد جذر تؤول إلى بليس لانفيني تجيني هي إكس على إكس كاري اللي هي هادي جذر إكس أس 2 عامل لإكس ناقص واحد. إذا ليميت دو إكس بليس لانفيني ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ناقص واحد زائد جذر اختزل إكس مع إكس تبقى لنا هي واحد على إكس عامل لإكس ناقص واحد. إذا النتيجة النهائية عندنا هنا بليس لانفيني عدد على بليس لانفيني. إذا غتجيني كنتيجة هنا زيرو وهنا ناقص واحد. وبالتالي ليميت
دو إكس تنفيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس على إكس كتساوي ناقص واحد. إذن مادام خرجتنا ناقص واحد نزيدو نحسبو نحدد ليميت دو إكس تنفيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس ناقص إكس اللي هي ناقص واحد. إكس واحد لا داعي لعدد واحد لأن أي عدد في واحد هو نفسه. دونك هي ليميت دو إكس تنفيغا بليس لانفيني ديال ناقص إكس زائد جذر إكس على إكس موان زان زائد إكس. إذا تختزل إكس مع إكس عطينا ليميت دو إكس تنفيغا بليس لانفيني ديال جذر إكس على إكس ناقص واحد. وهذه بطبيعة الحال إلا خديناها عطينا واحد. بما أن ليميت دو إكس تنفيغا بليس لانفيني ديال إكس على إكس ناقص واحد كتساوي لنا واحد. إذن ليميت دو إكس تنفيغا بليس لانفيني ديال جذر إكس على إكس ناقص واحد كتساوي لنا واحد. جذر واحد واحد. ومنه ليميت دو إكس تنفيغا بليس لانفيني ومنه ليميت دو إكس تنفيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس ناقص إكس كتساوي لنا هي العدد واحد. إذن سي دو إف يقبل مقارب مائل معادلته إكريك كتساوي ناقص إكس زائد واحد بجوار بليس لانفيني. بنفس الطريقة نحدد عند واللانفيني، يعني إكس عند واللانفيني. بنفس الطريقة غادي نحددهم وهكذا نكون حددت الفروع اللانهائية ديالي. 4 جيم حدد نقطتي تقاطع سي دو إف ومحور، يعني الدالة إف سي دو إف ومحور الأفاصيل ثم أنشئ سي دو إف. إذا حنا بغينا نحدد نقطة التقاطع ديال الدالة مع محور الأفاصيل كنجيو كناخدو إف دو إكس يعني إيكالا زيرو، يعني ناقص إكس زائد جذر إكس على إكس ناقص واحد كتساوي لنا زيرو. إذا نحاولو نلقاو حل لهاد المعادلة هادي ديالنا. إذا باش نلقاو حل خصنا أول حاجة نتخلصو من هاد الجذر هذا. إذا باش كنتخلصو من الجذر ديالنا غنستعملو غنبسطو على هاد الشكل هذا اللي هي إكس على إكس ناقص واحد ناقص إكس كتساوي لنا زيرو. إذا يمكن لي نشتغل باش ندير مرافق أولا نخدم أي طريقة. إذا نحاول ندير المرافق ديال هاد العدد هذا اللي هو إذا تبع على شكل المعادلة ديالي. إذا جذر إكس على إكس ناقص واحد زائد إكس تجينا هي إكس على إكس ناقص واحد ناقص إكس كاري. إذا نكمل التبسيط ديالي. جينا هنا هذا يخالف زيرو، إذا شكون اللي يساوي لنا زيرو؟ ولا نزيد نكمل واحد المقامات كاع تساوي زيرو. العدد هنا تجينا هي إكس ناقص واحد عامل لجذر إكس على إكس ناقص واحد زائد إكس. إذا في البسط شنو بقى لنا هي إكس ناقص إكس كاري عامل لإكس ناقص واحد. إذا بما أن هذا العدد يخالف زيرو إذا إكس ناقص هذا العدد يخالف زيرو. إذا عندنا إكس ناقص إكس أس 2 عامل لإكس ناقص واحد هي اللي غتكون كتساوي لنا زيرو. إذا نقدر نعمل كذلك بإكس، تجيني هي واحد ناقص إكس عامل لإكس ناقص واحد تساوي زيرو. إذا إكس تساوي زيرو، أو جينا ننشر هذا العدد هذا واحد ناقص إكس، دونك تجينا هي واحد ناقص إكس أو كاري زائد إكس تساوي زيرو.
إذا إكس تساوي 0 أو إكس أو كاري ناقص إكس، نحاول نعمل بالناقص ونتخلص منها، ناقص يعني إكس أو كاري ناقص إكس ناقص 1 تساوي 0. وهذه غنشتغل بها باش نعملها بالدلتا، نخدمها بالدلتا ندير حل هاد المعادلة هادي. دونك إكس تساوي 0 أو إذا درنا دلتا ديال هاد العدد هذا غتجيني هي 1 أس 2 ناقص 4 مضروبة في ناقص 1. إذا جينا هي إذا عندنا دلتا كتساوي جذر 5. دونك هنا معادلة دلتا أكبر من 0. إذا نتقبلو حلين اللي هما 1 زائد جذر 5 على 2 و إكس 2 اللي هي كتساوي لنا 1 ناقص جذر 5 على 2. إذا ناخدو هاد الحل هذا لأن هداك العدد عايشين محصور بين مجموعة لا ينتمي. إذا إكس كتساوي 0 و إكس كتساوي 1 زائد جذر 5 على 2. وبالتالي فإن المنحنى يقطع محور الأفاصيل في مثلا ناخدو عدد الإحداثيات 0 0 و ب نقطة أخرى عدد الإحداثيات 1 زائد جذر 5 على 2 والصورة ديالها اللي هي 0. وهادو هما نقطتي تقاطع المنحنى سي دي اف مع محور الأفاصيل.